السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ ورجعنا لكم النهارده فيديو جديد على قناه جرينجلي. والنهارده هنجرب معاكم بعض المنتجات المصريه وهنوريكم الشكل الجديد لسبيروس باتس. يلا بينا في برنامج تجربة المنتجات المصرية. يلا بينا على أول هو راوند. منتج مصري عادي جدا، تقريبا كل الناس عارفاه، وهو راني. عاوزينكم تشجعوا المنتج المصري على قد ما تقدروا، وهو الراني. جبنا الراني بقى بطعم جديد. انا اكيد يعني مش هجيب لكم الراني العادي خالص، جبت لكم راني بالموز والفراوله. انا كنت بدوق اللي بالخوخ، اللي بالمانجا، اللي هو بقطع المانجا. كان اول مره اشوف مشروب غازي بالفراوله والموز. جامد على فكره، طعمه شبه البيست الكوكتيل على فكره. تحس ان هو مش موز وفراوله بس، شبه البيست الكوكتيل بس بسنه صودا كده. طعمه طعم الفراوله باين فيه قوي، والموز برضو جاي من بعيد كده، بس طعمه حلو. في برنامج تجربة المنتجات المصرية يلا بينا على تاني زي راوند. كولا. زي كولا ده يا جماعه اول مره اشوفه بصراحه، بس هو منتج مصري. نحاول بقى نفتح. قعدنا يا جماعة يجي 10 دقايق عما عرفنا نفتح فيه، كان مقفول على اخره يعني. مش قوي صودا يعني، بس هنشوف. هو ده زي كولا. ده صودا لما بتشرب قوية قوية قوية. هحاول استطعمه، بس على فكرة طعمه قريب جدا من الكوكاكولا، طعمه قريب جدا يا جماعة من المنتج المقاطعة. زي كولا اشتروه اشتروه يا جماعة، بجد جامد. في برنامج المنتجات المصرية يلا بينا على تالت راوند. المنتج المنتظر سبيروس باتس، في ازازة الغطا عليه كده مكتوب تفاح احمر. بصراحة معمولة بطريقة تحس ان انت رجعت للماضي. تفاح احمر منذ سنس 1920. فتحناه وبصراحة طلع صودا اكتر من زي كولا، واحنا بندوق بس هنشوف برضو في البق طعمه فيه صودا ولا لا. لا، قوي جدا. عشان تبقوا عارفين، سبيروس باتس يعني تفاح احمر، غير كده مش هتلاقيه يعني ظابط معاك قوي. تفاح احمر هو احلى حاجة في سبيروس باتس بصراحة. تفاح احمر هو افضل شيء في سبيروس باتس، طعمه جميل جدا جدا. هو نفس التفاح الاحمر اللي كنا بنجيبه في البيست، ولكن في صودا قويه. سبيروس باتس جميل جدا، وزي كولا جميل، وطبعا راني غني عن التعريف جميل جدا. فكده مخلص معاكم تجربه المنتجات المصريه. تحطوا لايك وتشجعونا تحت في الكومنتات باي كومنت. وبس كده، سلام.